الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله راكم مهنيين. بما انه اليوم sixième jour تاع رمضان، نقول لكم صحة رمضانكم وربي يقدرنا ويقدركم ان شاء الله. واليوم جيتكم بوصفة الروز gratin، le riz gratin. هنا عندي الروز بسماتي يكون مفور، عندي صدر تاع الدجاج، عندي les champignons، عندي حبه بصل تقطعوها، عندي fromage fondu وعندي فروماج لي يترابا، fromage râpé. نبداو اول طريقه نديرها، وعندي الزيت، الملح، فلفل كحل، هذا ما كان في les épices. نبداو اول طريقه، نديرو مقلة فيها نص حبه بصل والمقله الثانية فيها نص حبه بصل، نسيباريوهم، وحده للروز وحده للدجاج. نبداو بسم الله. انا عندي زوج مقالين، نص وحده ندير فيها نص حبه بصل والاخرى نص حبه بصل، وحده للروز ووحده للدجاج. نديرو فيهم الملح والفلفل الكحل والزيت في زوج، واش درتي منا ديري منا، وخلوهم يتقلاو حتى تشوفوهم تكراميليزاو باش ترمو هذوك. المقله الاولى les escalopes والمقله الثانية الروز يتحمص. هنا حطيت les escalopes ونزيد معاهم هذوك les champignons يتقلاو، والمقله الثانية نزيد ندير فيها هذاك الروز يتحمص حتى يولي شوية doré باش تمرقوه بالماء سخون. غطيوه وخليوه à petit feu حتى يتنفخ كامل هذاك الروز ويطيب. هنا la même chose pour les escalopes، حتى تشوفوهم تحمروا مليح مليح باش ديروا لهم كاس ما دافي وتخلوهم يطيبوا à petit feu. هنا بعد ما طيبت داك الروز و les escalopes et tout، نروحو la crème béchamel. هنا انا ندير كلش بارد في بارد. عندي نص لتر حليب، مغرفه كبيرة تاع الفارينه، مغرفه كبيرة تاع الزبدة وال fromage fondu. ندير نص باش نص الاخر نزيدوه فوق هذاك الروز هكذا. هنا بعد ما طاب الروز، نص تاع la béchamel نفرغها كامل في هذاك ال récipient باش يتشمخ هذاك الروز، يجيكم بنين ما يجيكمش ناشف. ندير هكا نص برك تاع la béchamel، نشمخو كامل هذاك الروز ونفرغوه directement في ال plat، ونزيدو اللي تقعد لنا la béchamel نكملوها من الفوق فوق هذاك الروز، la deuxième étape. و l'étage الوسطاني toujours نديرو فيه les escalopes مع les champignons اللي كنا طيبناهم، نواسيهم نفرشهم كامل هكذايا، ونزيد نفرش الروز فوقهم كيف كيف، ندير له la même chose كيما درت الاولاني. la béchamel هذيك اللي تكون نشمخها، نشمخو كامل، ومن بعد la béchamel اللي كانت قعدت لي في الكاسرونه نرميها من الفوق. ندخلو ال four يتغراتينا ونعاود نولي لكم في صحن التقديم. بعد ما خرجته من ال four خليته يبرد شوية، شوفوا النتيجة جا ما شاء الله. نتمنى تجربوه. سلام.